اخيرا ضافوا شيء ببلاش. ايضا لو نروح على ال event او الحدث او الهدية الموجودة باليمنى، اول خيار عندنا الاسترداد. مثل ما تشوفون نقدر نسترد بطاقتين مال باكجات عن طريق سندويشات تحصلونهن داخل اللعبة او داخل ال game او تسوي مهام وينطوك اياهم. ايضا لو نروح على المتجر وراح نروح على اخر خيار واللي هو ال PP، ايضا اضافة جديدة. مثل ما تشوفون هذه الاضافة راح تقدر تشتري ببجي عن طريق العملات الذهبية بس. يعني مثل ما تشوفون هذه اللبسة موجودة مؤقتة والدائمية، الدائمية سعرها 70 او العفو 78 الف قطعة ذهبية، فشي كلش حلو. ايضا هنا بطاقات ال RP سعر البطاقة 5000، تقدر طبعا تشتريها كل اسبوع، يعني هاي البطاقة كل اسبوع تقدر تشتري منها 5. خلونا نشتري اللي هو سعرها 25,000، فشي كلش حلو انه مو دائما بفلوس يا اخي، ما شبعت فلوس الشركة، ما شبعت فلوس. ايضا هنا عندنا الباراشوت، طبعا كلها تقدر تحصل هذه العروض. الباراشوت اللي هنا ما اقدر اشوف سعره لان انا اصلا ماخذه من قبل، على العموم ايضا سعره بالعملات الذهبية. وهسه نجي على ال VPN. لو نروح على المتفرقات، اول شيء عندنا عرض السكار. هذا عرض السكار اصلا موجود بالعراق فما مشمول من ضمن العروض. اكو صندوق جديد بصفه مثل ما تشوفون، اكو بيه بدله، هاي البدله او اللبسه اكو منها 3 مؤقته ووحده دائميه. المؤقتات اكو 1 يوم وايضا 7 يوم و3 يوم، والدائمية تقدر تجرب حظك، من ممكن ان تطلع لك وحدة او بدلة دائمية. سعر الصندوق 40 شدة. نجي للعرض الرهيب واللي هو موجود بصندوق بصف البدلة اللي هو skin ال AK. مثل ما تشوفون ال skin نادر او legendary، ايضا نفس الشيء موجود 3 skin AK مؤقت و skin واحد دائمي. موجود skin مؤقت لمدة يوم واحد و3 يوم و7 يوم، وايضا سعر الصندوق 30 شدة. تقدر تجرب حظك، من الممكن انه يطلع لك. خلونا نجرب مرتين ونشوف حظنا. okay جوز انتم حظكم افضل من عندي، انا حظي اعرفه. على العموم هذا الصندوقين موجودات على عرض United States او الولايات المتحدة. ايضا عندنا صندوق رابع، هذا الصندوق اصلا موجود عندنا بالعراق فمو من ضمن العروض. ما تشوفون هذا هو skin ال AK. طبعا انا عندي بس سكنين، skin الهالوين وايضا skin ال AK هذا الجديد. بس والله لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. اذا عجبك حط like واشترك بالقناة، ايضا فعل جرس الاشعارات حتى يوصلك كل شيء جديد سواء كانت العروض مجانية او العروض اللي بفلوس. بس والله مع السلامة. Young God when I ride up.